لا بالقرعان. لا. والله. اركض اخوي عامر، اركض، الخطر الله لا تظلمك. والله اخوي اركض. روح بالدكتور، روح بالدكتور. اي روح. يا دكتور ما تمشي. يا اخي زهر. بالقرعان ما تمشي هسه. تشدها. شراب للعالم والله. بس عامر من هي الركض اخوي. اركض يا عامر، اركض يا الله، اركض. لا تكفر يا اخي. اركض. حميد رحت. وك لا تضحك، روح. لحقت ما لحقت هاي. اركض. اركض اخوي، اركض اركض. يا شيت. زرقت عينها والله. زرقت. لا. والله. والله. اي والله. يا يبا الله. راح تموت والله. والله راح. يا اخي ما عندك حديد يشين بس. والله غيرت سباين. ماكو سبالة والله. انت ليش تعيط؟ ما عندك. قوم يا اخوي تصور. منين اجيب لك اني؟ قوم شوف لي بالمكينه. والله العظيم دورت غير السباين. قوم اخوي قوم. دنخي بلشة الله بلش. ايش جاي تسوي له هيك ناحل بيها؟ ما لا لا. والله العظيم راحت. وين تيدحك؟ صيح العامر قول له دوسي هذا. وين؟ اي هذا بعده بالكرة. اركض اخوي اركض. ماتت والله. خرب مذهب. شلون ما عندك شيء نذبحه؟ درنفيس ما عندك؟ لا والله. ها؟ ما عندي. ها. اي والله. حديدي شيء. روح شوف الماكينة بيها. قزاز يا اخوي. والله لو عندي هسه انا مو قلت لك بيع، هم ماتت هي. بعدها لا والله خربه. خله ادور له حديد. يا اخوي شو تسوي انت الخطر الله شو تسوي؟ تدوس.